السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وكما راكم تشوفوا في التحفة الفنية تاعي اللي درتها، هذه الوصفة كنت déjà درتها معكم من قبل وعاودت طلبتوها، بما انه كان الفيديو حذفته من عندي فعاودت طلبتوها مني بزاف، قلت علاش لا نديرها لكم، نصورها باذن الله ونحطها لكم مادام الوصفة عجبتكم. وهذه بالنسبة لي دائما يعني عندي شحال اللي درتها، يعني كنتو شايفين على الفيديو هذه الوصفة تاعي اللي نعتمد عليها كل مرة. كما راكم تشوفوا باش الفيديو ما يفوتناش، فيها 4 تاع بيض، فيها قرصة تاع ملح ونص كاس سكر عادي. البيض من الاحسن تكوني حاطته برا ماشي في الثلاجة. نضربوهم لمدة 10 دقائق. يعني هنا سيداتي وسعي خاطرك قد ما تقدري، ديري استغفار باش ما تحسيش بال10 دقائق هذوك، استغفري ديري اذكار باش ما تحسيش لهذوك ال10 دقائق، باش هكاك السكر هذاك يذوب لنا مليح مليح وتبيض، يعني تطلع كما راكم تشوفوا. يعني هذا اللون بعد ما ضربتها لمدة 10 دقائق. التبيسي هذا كان فيه كاس تاع فرينه bien sûr مصفيه، حطيتها في هذاك التبسي، ونحط تدريجيا يعني الفارينه حطوه تدريجيا. هنا حطيت معاها نص مغرف تاع خميره حلويات ونص مغرف تاع la vanille، يعني هذو ما ديروهم مع الفارينه، يعني كو عارفين نديروا المواد الجافه هذو ما نديروهم مع بعضهم. فكما راكم تشوفوا يعني الخليط تاعنا بعد ما طلع بال batteur زدت عليه هذا الفتاوت، ونضربوا نطلعوا نخلطوه ب spatule كالعادة. نعرفوا باللي la génoise تاعنا نخلطوها من تحت للفوق، يعني هبطوه من تحت كيما راكي تشوفي سيداتي. ما حبيتش نزرب الفيديو باش تشوفوه مليح، لانه كاين مبتدئات ما يعرفوش كيما انا كنت خاطيني كوزينه، يحبوا يفهموا ادق التفاصيل، فخلطي غير بالعقل واحد ما يجري موراك عادي. وزدت هنايا نص الزاوج ولا الفتاوت شوية اللي بقاو من الفرينة، هذا كاس قسمناه على هذه المراحل، يعني دوك نكملوا به هذا غير تدريجيا بشوية حتى نكملوا الكاس تاعنا، باش كي شغل دوك نفهمكم شغل باش ما نخلعوش هذيك الخلطة اللي درتوها، فهمتوا؟ قاعدين نفرغوا الكاس تقولوا لي عليها نزيدوا عليها ارمي الكاس، mais سيداتي كان نديروا هكاك الخليط تاعنا شغل نديروا له choc من الصدمة تهبط، يعني الخليط اللي درناه ب 10 دقائق اختي وحنا نضربوا ماشي قليله 10 دقائق وانتي تضربي من بعد تخلعيه بالفرينه. وعلاش يا اختي تريسيتي تعب البيض فيها خسارة بزاف، مالا تبعي هضرتي وما تبقاش تتفلسي عليا. المهم زدنا هنا مغرفه تاع زيت، شتي ما فيهاش كاع صوالح بزاف درنا مغرف تاع زيت ونزيدو نخلطو ب spatule من تحت للفوق، نبقاو غير نخلطو غير بالعقل. من بعد نكملوا عبابي تقلقتي من الفارينه هذيك، نكملوا هذيك الشويه اللي بقات لنا في الفارينه، يعني دوك كنا نشوفوها هنا في الفيديو. هنا راني نخلط في الزيت هذيك اللي درتها غير بالسياسة، يعني سايسيها من بعد تحطيها في cuisinière، ماكش تدي الوقت على كل حال. هنا كملت الباقي تاع الكاس تاع الفارينه، يعني هذا غير كاس واحد تاع فارينه قسمناه تدريجيا باش ما تتلفلكمش، ونكملوا نخلطوا ب spatule غير بالسياسة، والخليط تاعنا يعتبر راهو واجد. جيب لي ربي ما كاش اسهل من هكا جينواز، يعني كاين بزاف اللي يخافوا. انا من قبل كنت نسمعك شغل كلمة جينواز نحسك شغل اوه حاجة كبيرة لازم لها وحده تكون vraie تاع كوزينه باش طيبها، mais finalement يعني غير خلايا يعني فيها والو، غير سايسيها وسعي خاطرك معاها تجي ساهله ماهله. يعني تبان الخدمة mais هي vraiment سهلة، هي تقدري شوفي تقدري توجدي la génoise تاعك من الليل، ومن الاحسن يعني هذه توجديها في الليل وتخبيها غدوه من داك تنوضي راكي موجده الاساسي راه واجد عندك، فهمت؟ تبقى لك غير التزيين. هنا نوجد في الحشو اللي حنديرو، انا هذا الحشو نحبو بزاف من في ال dessert، نحبو بزاف. هنا عندنا 3 كيسان تاع حليب، ونزيدو عليهم 2 كشتوله في النواره، انا كي نشوفها نفرح نواره في بلاد واحدة اخرى نزيدو 2 شكاير تاع نواره، يعني باكيات هذوك الصغيورين، ديروا 2 تاع نواره. انا درت la vanille، حبيتي ديري شوكولا، حبيتي ديري fraise، سيدتي الاختيار لك، يعني داكشي ماشي تاعي. انا نحب la vanille درت la vanille، تي حبيتي ذوق اخر ديري ذوق اخر. وزدت معاهم 2 مغارف تاع نشا ونخلطوهم bien sûr. راكم تشوفوا في القبار كيف طالع تاع النشا. المهم نخلطوهم سيداتي بارد في بارد باش ما يتكلكعش. من بعد نحطوهم على نار متوسطه غير بالعقل، وقعدي ثاني زيدي طولي بالك معانا، اقعدي خلطي فيه هنا بعد ما طابت لي خلطي فيه حتى يعقد لكم هكا كيما ال flan على كل حال عادي. حتى عقدنا هكا يعني ثقلت الخليط تاعنا. من بعد نجيبو sachet نغطوها، نغطو الخليط تاعنا باش ما يديرناش هذيك القشرة في الوجه. فهمتوني؟ يعني باش ما يديرش القشرة، وخلوه يبرد شوية، يعني من الاحسن ماشي هو يزلط ديروه في ال sachet، ما ماشي مليح. المهم نخاف على صحتك يا سيدتي. المهم بعد ما درناه يبرد، يعني انا خليته برد شوية برا، ما درته في فريجيدر. كي برد لي يعني شفتو كيفاش كان، درت له هنايا زوج مغارف تاع la chantilly، غير زوج مغارف، وخلطو يعني باش يولي لنا crémeux هكا يقولوا، باش يولي الخليط كريمي. ونخلطوه كما راكم تشوفوا هنايا راهو واجد. فسيدتي هنا راهو موجد كلش، يعني وجدنا la génoise، وجدنا الخليط، والشربات تاعنا ثاني وجدتها، يعني شربات سهلة، كاس ماء مع انا ندير ربع كاس تاع سكر باش ما تجينيش حلوة بزاف، وبرج قارص تجي زين شابه تهبل، يعني لمدة 5 دقائق تغلي ما طفوا عليها. وهنا بديت نقسم la génoise تاعي على حساب انا يعني الحجم اللي راني حباته، كما تقدري ديريها على زوج، كما تقدري ديريها على ثلاثة، يعني كما حبيتي. انا كي نكون اللي كيدي وما عنديش الخاطر وما عنديش القوسطو وما عنديش الوقت نديرها على زوج، طبقه فوق طبقه، حشوه حشوه، وبصحتكم. mais بما انه تصوير لازم نزيدو عليها، انا صريحه تعرفوني بما انه كاين تصوير قال لك لازم ما نبانو زعما بالطبع، مع انه ما كاينش كيف. المهم الواقع والحقيقة دائما تبان. وحطيت هنا الخليط تاعي، درت الطبقة الاولى، بعد زدت حطيت la génoise الطبقة الزوجة، وزدت شمختها مليح مليح. من بعد زدت الطبقة الثالثة، وهكذا. شوفوا يعني التزيين ما تركزوش معايا، انا نعطيكم la génoise ونعطيكم الفكرة، اما الوسمو التزيين يا اختي اعتمدي على افكارك. كون نعطيك التزيين انا اعتمدي شغلي للمخ والمخيخ، تجبدي كاش فكرة هكا. انا ما عنديش، انا خاطيني تعرفوني ما نعرف ندريسي زعما ونخدم هكا الطابله، ما عنديش الكوستو. وكنت تخيلين يعني نتوما كنتو فيا غير انا نهضر، mais في هذيك اللحظة انا راني نخدم، محمد يبكي، اسيا تحوس، يعني راكم عارفين الظروف تاع الامهات، خلاص راني ام، احترموني شوية. المهم سيداتي يعني داكشي ديال التزيين والخرابيق وما عنديش، ما انا ندير كيما راكم تشوفوا سيداتي، طلص طلص وكلي كلي بصحتك شي. المهم الكمية ولا مش الكمية، المهم تجي بنينه، voilà الصح في الذوق. اما التزيين راه غير مظاهر، والمظاهر خداعة. المهم هنا كملت سيداتي التزيين، زعما هنا لعبتها ياسمين يتزين زعما راني نوريكم بلي انا نعرف نزين. المهم درت تزيين بسيط سيداتي، اللي حبت دير الفاكهة، اللي حبت يعني على حسب اصحاب البيت يعني مش يحبوا ياكلوا عندك وهكا. يعني تعتبر ال pâtisserie تاعي راهي واجدة نقية، خدمتها في الدار الله الله، ماشي خاسرة عليها مكونات بزاف، وخدمه يدك ما كاش ما خدمة يدك، وشهيه طيبة، وما تشكرونيش بلا مزية ما كان لا تشكروني. Sinon يعني في la fin تاع الفيديو راح نشارككم صبروا دقيقة الكواليس سيداتي. المهم ما بيش كنت حابسه. المهم يعني حنشارك معكم شوية تاع حوايج اللي راهم متوفرين حاليا لرمضان باذن الله وللعيد بحول الله لا حيانا ربي. والزينة تاع رمضان اللي راهي باقية، لانه الزينة يعني ما شاء الله الكمية راهي غير تخلص. Déjà دوك تشوفوا يعني اللي حنحطهم ماشي اللي حطيتهم الخضرة اللي فاتت. وهنا كما راكم تشوفوا يعني هذا هو الشكل النهائي تاع ال pâtisserie اللي خدمتها، يعني نحاول كيف نتحف فيها في الجناب زعما. المهم يعني درت شوية مجهود بسيط هكا، ودرت décoration بسيطة على كل حال، mais تقدروا نتوما من هذه ديروا décoration شابه، surtout الا كانت متوفرين عندكم الصوالح. يعني شوفوا لي هنا الداخل بعد ما بردت، وشو نقول لكم الطعم تاعها بزاف هايل. تقدروا نتوما ما ديروش نفس الحشو اللي دايرته، تخافوا يقهمكم، لا mais هو ما حلو ما والو، انا نحب ولا ديك نديرو. تقدروا ديروا اي حاجة واحدة اخرى. فهذه بالنسبة للي درتها لكم في الكوزينة الحمراء تاعي. Sinon هنا نبداو في الحوايج والسلعه اللي راهي متوفرة حاليا. كيما راكم تشوفوا هنايا المنتوج الجديد اللي دخل معانا هما الحوايج تاع البنات. هادو les robes بزاف شابين، يعني عجبوني qualité. Déjà ني مجربه منهم على كل حال، شديت quelques articles الاسيل بزاف شابين بزاف شابين، فقلت نشاركهم معاكم pourquoi pas، يعني يعجبكم. تكون حاجة كما نقولوا قطينه، حاجة tissu تاعها شباب، surtout مادام البنات صغار ماذا بينا نديروا لهم حاجة qualité en même temps ما يكونش prix ماشي مليون زعما كيما السلعة نشوفوها في العيد. يعني يكون حاجة شابه، qualité شابه، حاجة ماشي دايرة بزاف في الجزائر. فان شاء الله برك يعجبوكم باذن الله. même اذا ما كنتش حتشرو ولا ماذا بيا يعني تمدوا لي رايكم في les articles، يعني surtout هذا، انا هذا دالي عقلي بزاف، راني جبت déjà منه الاسيد، يعني بزاف هايل، qualité تاعو بزاف شابه، متحوف، la finition يعني بزاف بزاف شباب، surtout في اللبسه تاعو بزاف كيما نقولوا بالطبع هكا. ونروحوا للكبار، les robes اللي راهم disponibles حاليا، يعني هادو هما اللي متوفرين. كاين حاجات حطيتهم déjà من قبل خلاصوا للاسف، فهادو هما اللي راهم disponibles في هذه الفترة هذه باش يلحقوكم. يعني دائما يبعثوا لي يسقسوا لي يقولوا لي كان نديرو commande وقتاش تلحق، يعني يخافوا يتلحقهم في رمضان ولا زعما حتى الدقيقة الاخرى ولا non. les commandes بحول الله كامل يلحقوا قبل رمضان، يعني يكونوا هانين، يعني مهما صرا تاخير ما راحش يلحق باذن الله رمضان بحول الله، يعني ما كاش هذا الاحتمال ان شاء الله بربي. فكامل راح يلحقوا قبل رمضان، يعني قبل رمضان بمدة تاع سمانه، يعني اذا صرا تاخير راح يلحقوا قبل رمضان بسمانه باذن الله. وانا نقعد معكم على تواصل على كل حال كي ديروا طلبيات تاعكم، surtout على الزينة تاع رمضان، يعني حاجة باينة بلي ما راحش تلحق باذن الله متاخرين. يعني العام اللي فات خدمنا، mais العام اللي فات ما خدمتش الزينة بكري، يعني ما حطيتها لكمش même pas بكري، يعني التالية باش بديت نخدم في الزينة تاع رمضان. mais هاد الخطرة الحمد لله رانا نخدموا فيها بكري الحمد لله يا ربي. déjà كاين des commandes اللي لحقوا للجزائر، يعني بقاو برك يتليفراو، اللي داروا الطلبيات تاعهم ما شاء الله، يعني الحمد لله لحقوا للجزائر، بقاو برك انهم يتليفراو لاصحابهم يدوهم ان شاء الله بربي باذن الله. فكما راكم تشوفوا كما قلت لكم، les robes و numéro téléphone اللي راكم تشوفوا فيه هنايا هو اللي راح ديروا عليه les commandes، اللي هو واتساب ولا فايبر، ومن الاحسن يعني واتساب يكون عليه التواصل. نشرح لكم اي حاجة تحبوا، la photo تاع هذاك l'article نبعثها لكم باش تبان لكم واضحه. على بالي بلي في اليوتيوب يعني التصويره تبان صغيره، ماشي كيما تبان كاملة في التليفون، ماشي مشكل، نبعث لكم اي تفصيله تحتاجوها. mais من الاحسن ديري capture d'écran وتبعثي لي la photo تاع الحاجة اللي كي مسحقتها. هذا موديل تاع بزاف شباب، يعني وكان عليه طلب بزاف بزاف كبير، mais اللي طلبوا الخطرة اللي فاتت قلت لهم خلاص، فراهو توفر، يعني راهو توفر ويعتبر هذه اخر مره، لانه هنايا القطيفه ما راحش يعاودوا يخدموا فيها. هذه la robe ماشي قطيفه، فكما قلت لكم يعني القطيفه ça y est ما راحش يزيدوا يخدموها، راهم يوجدوا للسلعة تاع الصيف بحول الله ان شاء الله بربي. فالقطيفه ما راحش يكونوا منها des articles بالك يعني le maximum في شهر فيفري و ça y est ما راحش يكونوا des articles واحد اخرين ولا جدد تاع قطيفه، والله اعلم. يعني هذا هو اللي راهو affiché عندنا لحد الان. هذا موديل تان جديد، يعني ما خدمتوش من قبل، يعني بزاف شباب، يعني في اللبسه تاعو متحوف، simple، يعني كاين بزاف يحبوا حاجات simples. تحب تشري من مصر ماذا بها حاجة من فيها حتى خدمه، mais انا en tant que يعني البنات كامل اللي يدوا من عندي يحبوا حاجة مخدومة مطرزه منا، فهذيك هي الخدمة اللي نجيبها. mais غير لقيت هذا ال modèle disponible قلت ولا غنحطو نجيبوا البنات باذن الله اللي كانوا حابين حاجة simple، surtout تكون عروسه تحب تبدل، يعني تحب تجيب حاجة مخدومة وحاجه simple في الخدمة تاعها. هذا الموديل ثاني، يعني هذا الموديل برك اللون هذا اللي راكم تشوفوا فيه راهو خلاص، يعني خدمته الخطرة اللي فاتت ما شاء الله، ال noir ما شاء الله كامل طاروا به. ف les modèles راهم باقيين هما اللي راكم حتشوفوا فيهم دوكا، اللي هو ال mauve، ال bleu وال vert، ال vert clair هذاك التالي normalement دوك تشوفوا. هذو هما les modèles اللي راهم disponibles ولا les couleurs اللي راهم disponibles. كما قلت لكم ال mauve، ال bleu اللي راكم تشوفي فيه دوكا، وال vert clair ماشي le vert foncé. والموديل اللي بعده يعني ثان بزاف بزاف هايل، خلاص منه الخطرة اللي فاتت، خاطر راني عارفه بلي ممكن البنات يقولوا لي هذا كيف حوسنا عليه وما لقيناش، خلاص وعاودوا حطوا منه. فهادو ما راهم عاودوا تحطوا، اللي كانوا مهتمين الخطرة اللي فاتت ان شاء الله برك يلحقوا ويشوفوا la vidéo قبل ما يزيدوا يخلصوا les modèles هذوما، ولا هذا الموديل بالذات عاود توفر منه كامل الالوان اللي راني حطيتهم. يعني الخطرة اللي فاتت كانوا كامل خلاصوا، فراهم عاودوا حطوا كامل الالوان اللي خلاصوا الخطرة اللي فاتت. mais اكيد راح تكون بكمية كما نقولوا بكمية قليله، لانه انا راني نجيب بالطلب، فاكيد كاين حوانت وكامل يعني ما شاء الله اللي راح يدوا منهم quantité. فان شاء الله باذن الله يعني تلحقوا على الموديل هذا للناس اللي كانوا حابينه. sinon هذا الجبة هذه la grise وال beige راهو عليها تخفيض، فاللي راهم مهتمين يبحثوا لي، اللي يحبوا التخفيضات راني داير عليها promotion. وبالنسبة للزينة تاع رمضان كيما هذوما les jetés و chemin de table، هذوك خلاص كامل اللي حطيتهم من قبل، هذا واش بقى فيهم les modèles اللي فاتوا، هذا واش بقى فيه. sinon كاين des modèles دوك نوريه لكم في اخر الفيديو، موديل جدد mais ماشي نفس ال tissu تاع هاد الخطره. وهذوما بالنسبة للاباجوره، يعني الخطرة اللي فاتت كنت حطيت موديل واحد، mais راهم زادوا دخلوا des modèles واحد اخرين في الاباجوره، يعني اشكال مختلفة ولكن المبدا واحد، انها تشعل الضوء. Sinon عندنا هذه شو الحاجات تاع décoration اللي ما تشعلش الضوء. وهنايا عندنا التمريه تاع فنانيس، بما انه راهو عليها بزاف طالب، بزاف اللي حوسوها من عندي، ولا وليت لقيت روحي نخدم فيها بلا ما نحطها في la vidéo، يعني بزاف يبحثوا لي تصاور يقولوا لي نسحقوا هذه نسحقوا هذه. لقيت بلي ما شاء الله يعني بعثت بزاف des commandes تاع فنانيس، قلت علاش لا لا نبارطاجيهم معاكم. و ça y est تاع التمريه تاع فنانيس كامل الاشكال اللي راكم تشوفوا فيهم راهم متوفرين حاليا، الاشكال كامل راكم تشوفوا فيهم متوفرين. هذوما اشكال شوية صغار يعني ماشي كبار كيما اللي كنت رافدتها في يدي، même هذه الاشكال تاعهم صغيره. الموديل هذا اللي راح تشوف فيه دوكا هذه ماشي تمريه، هذه غير décoration، mais الاخرين كامل اللي فيهم هذاك التبسي هذا كامل تمريه. هذوما ثاني les jetés تاع اشكال فنانيس يجوا متنوعين، يعني ما تقدريش تخيري مثلا نوع تقولي لي جيبي لي هذه، لا هما يتباعوا بطريقة عشوائية، يعني ما تخيريش. déjà ال sachet هذيك يجوا فيها زوج، شكل هكا وشكل هكا، فهمتوني؟ فيكون الاختيار عشوائي. وهذا ال calendrier تاع رمضان، نتيجة تاع رمضان، حبيت حطيتها لكم الخطرة اللي فاتت، حبيت نحط لكم هذه الخطرة لانه كاين كي شافوها في التصويره شافوها تبرق يعني تبان مرايا، بعد كي شافوني رافدتها في يدي بانت لهم مضبه، mais هي ماشي مضبه، هي فيها sachet كما راكم تشوفوا باش تحافظ على المراية هذيك. alors غير تديها انت عندك bien sûr راح تنحي لها كامل هذاك النيلون من عليها ويقعد الشكل كما راكم تشوفوا. هنا صورت لكم شوية في المحل اللي نقضي من عنده باش تشوفوا يعني الاختيار شحال صعيب، يعني نختار على جال النوعية، نختار على جال الشحن، انه نبحث حاجة ما تتكسرش، en même temps نختار حاجة اللي ال prix تاعها يكون معقول شوية. mais هادو ما نصور لكم فيهم شوية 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 غاليين على الاسعار اللي نتوما متعودين عليها مني. تاع الفوانيس كما راكم تشوفوا هذه ال doré وكامل، يعني شوية الاسعار تاعهم ماشي كيما اللي موالفه نبيع الفوانيس اللي نبيعهم. مثلا الفوانيس تاع هذوك تاع اللي بعتهم العام اللي فات كانت 150 منا، فهذو ما راح يكونوا شوية شوية غاليين عليهم. وهذو ما les modèles اللي راهم disponibles تاع ال chemin de table و les jetés، ودخلوا معاهم des rideaux، يعني كاين تحبي تشري ال rideau هذاك وحده، ولا تحبي تشري كيما راكم تشوفوا هنايا les jetés مع la nappe تاع la table تجي فيها متر على متر، ولا chemin de table و les jetés، chemin de table يكون متر ونص على 45 سنتيمتر، sinon ال rideau يكون فيه متر ونص على 3 مترات غير ربع، يعني 2 مترات 275، voilà. فهادو هما اللي راهم متوفرين. حبيتو الطقم كامل، ال rideau وال chemin de table و les jetés و la nappe تاع la table ثاني، يعني كيما حبيتو، يعني كل حاجة عندها السعر تاعها. فتحبوا تشروهم بياسات ولا تحبوا تشروهم كامل كيما حبيتو. المهم هذو هما الالوان ولا الاشكال اللي راهم متوفرين عندي حاليا. ان شاء الله برك يكونوا عجبوكم، يعني خليت هذه للاخير. فكما قلت لكم يعني الزينة تاع رمضان تخلص، sinon تكون عندكم حاجة وباينه من عند من شريتوها تبعثوا لي، ما كان حتى مشكل، يعني عادي، لانه اغلبهم يكونوا في بلاصة واحده، فعادي نجيب لكم الحاجة اللي نتوما تكونوا حابينها، يعني ماشي شرط راني حطها في la vidéo، mais المهم توروا لي من عند من شفتوها، يعني la page اللي شفتوها من عندها، ونروح انا قباله نقضي لكم من عندهم، ما كان حتى مشكل. وهكا يكون وصلنا la fin تاع la vidéo تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، que ce soit البداية تاع la recette ولا الزينة والسلعه اللي واجدة يعني تاع رمضان حاليا. نتلاقى بكم فيديو الجاي ان شاء الله. عندي ما نحكي على كل حال، mais هذه الخطرة ما قدرتش نحكي لكم. نتلاقى بكم فيديو الجاي، تهلاو في روحتكم، bye bye.